السلام عليكم ومرحبا بكم في زينة سباتيس للطبخ والحلويات. بالنسبة للناس اللي بغات تبدا مشروع ديال الشباكيه في رمضان، هذا هو الوقت باش تبداو. في الفيديو السابق كنت عطيتكم اسرار ديال الشباكيه وطريقه العمل، وفي هذا الفيديو غادي نعطيكم كيفاش تحسبوا الثمن ديال الشباكيه او اي نوع ديال الحلوى بنفس الطريقة كتخدميها. المهم في هذا الفيديو غادي نعطيكم مثال ديال الشباكيه كيفاش كنحسبها وبشحال كنخرجها. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، نتمنى لكم فرجه ممتعة. اذا بالنسبة للمقادير ديال الشباكيه، عندنا كاس ديال اللوز كنحسبوه ب 10 دراهم، كاس ديال الجنجلان كنحسبوه 2.5 دراهم، معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة بدرهم، معلقه كبيرة ديال النافع درهم، معلقه كبيرة ديال القرفه درهم، قبصه ديال الملحة ما كنحسبهاش، معلقه صغيرة ديال عطريه الشباكيه 2 دراهم حتى نخدمها معكم في الفيديو ان شاء الله، خمارة نص درهم، اللي بغى يديرها يديرها، مبغاش يديرها يقدر يستغنى عليها، هي وصفار بيضاء كذلك تقدر تستغنى عليها، كنحسب لها درهم ونص، كاس ديال المزهر ومع النكهة ديال الزهر 2 دراهم ونص، ضامه ديال الزعفران نص درهم، كاس ديال الزيت 3 دراهم، كاس ديال الزبدة مذوبه اللي هي نص مارغرين 3 دراهم ونص، ربع كاس ديال الخل نص درهم، النكهة ديال اللوز هي نص درهم، كيلو ربع ديال الدقيق 6 دراهم ونص. هذاك الربع كنزيدو غير على حساب الا كانت تهراس ولا شي حاجة باش يخرج لينا 3 كيلو قد قد. اطرو ديال الزيت 18 درهم. بالنسبة للعسل عندنا باكية ديال السنيده حامضه، عود ديال القرفه، وعندنا الباديان والقرنفل ومسكه حره، هادو اختياريين. عندنا البوطه 5 دراهم، les barquettes كناخدو 3، نحسب 3 كيلو ديال الشباكيه هي 7 دراهم ونص، الجنجلاني التزيين كنديرو غير 2 دراهم. هاد المقادير كاملين حسبتهم عطاوني 3 دراهم ونص، ضربناهم في 2 ونص. علاش 2 ونص؟ حيت الشباكيه فيها الخدمة بزاف، تقدر تضربهم حتى في 3، كتعطينا 208.75. المهم ما جاتش باينة. كناخدو 208.75 كنقسموها على 3 كيلو اللي عطاتنا ديال الشباكيه، هي 69.5. راه مازال كتخرجنا ماشي غير 3 كيلو، كتخرجنا 3 كيلو وربع بحال هكاك، ولا 3 كيلو ونص. تعطينا من قسمنا على 3 عطاتنا 70 درهم هو ثمن البيع. نقدروا نديروا من 70 حتى لفوق 75 درهم، 80 درهم، 90 درهم، على حساب السوق، على حساب.